كريم يابا. بكرشك هذا، ما تقول لي انت خلصت الفطور كليته. وهنا أنا وعلوش راح نجهز نفسنا بدشاديش للسحور، تعالوا ويانا. وهنا دخلنا للمحل وسلمت عليه، قلت له بهاء اريدك تجهزنا مثل ما العام جهزتنا بدشاديش حلوة، ترى بعد ما نلحق وعندنا سحور. قال لي بعيوني، شوف هاي دشاديش الالوان تعجبك. وبدا يجهزني بدشداشه بيضة مال مسحرتي. قلت له ايش طالع انا يا عمي، دشداشه زبدة وحلوه، راح اطلع مسحرتي واحد بغداد. عاشت ايدك بهاء عمي، جهز لنا علوش ترى بعد ما نلحق وما اخلص من الثاني. بدا يجهز بعلوش، قلت له شنو ايش طلعت علوش؟ ايدك تجهزنا بعد بدشاديش الوان، تعرف احنا ورا الفطور نطلع ونغير جو ونلعب محيبس. قال لي مو تتدلل بعيوني. وبدا يجهزنا بدشاديش. هاي شنو علوش؟ واحد بغداد واحد بغداد. هو زدنا تلوز عمي بهاء، قلت له تجيب لنا فد عقال حتى نطلع بزي العربي مرتب. قال لي مو تتدلل. وهنا بدا يلبسني الزي العربي. الصراحة انا اول مرة البس الزي العربي، ايش طالع اني عمي عبسكه، طالع غير شكل على الباسكل. عاشت ايدك بهاء. هاي شنو طاني السبحة، حياك الله يابا. امشي علوش امشي، احنا جينا ناخذ دشداش.